الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا واعتدلوا أقيموا صفوفكم فإن تصفية الصفوف من تمام الصلاة. मिल जाए बराबर हो जाए, पाँव सफ़ों के अंदर करना, अच्छी तरह मिला लें, मोबाइल फ़ोन बंद कर लें. अल्लाह अकबर. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم وإن الله غفور رحيم وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن
الله بكل شيء عليم. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله.
अभी हम इंशाल्लाह पारा नंबर 10 सूरत तौबा के शुरू से इंशाल्लाह हम तिलावत शुरू करेंगे। सूरत तौबा। अल्लाह अकबर। الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم
مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء إن الله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين
إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين الله سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ويحلفون بالله إنهم لمنكم
وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمعون ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله ورسوله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله अम्मा बाद आज अल्हम्दुलिल्लाह सूरत अल-अनफाल की तिलावत मुकम्मल हो चुकी है और सूरह अत-तौबा की तिलावत जारी है। सूरत अल-अनफाल के हवाले से इख्तसारन मैं 10 बातें अर्ज़ करने की इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा। अल-अनफाल का जो माना है वो माल गनीमत है कि जो जंगों के बाद जो कुफ़ार का सामान मिलता है वो मुसलमानों में तकसीम होता है।
اس صورت کے جو بنیادی مضامین ہیں ان کا خلاصہ یہ ہے کہ آغاز کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سچے ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اس ایمان والے کے اندر اللہ تعالیٰ کا حقیقی ڈر، توکل اور نماز اور زکوٰۃ اور تلاوت قرآن پاک کے وقت اس کا ایمان بڑھنا چاہیے۔ فرمایا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ، مومن صرف اور صرف وہ لوگ ہیں جب ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جائے، واجلت قلوبہم، تو ان کے دلوں کے اندر ایک ڈر، خوف پیدا ہو جائے، وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ ایمانا، اور جب ان کے پاس اللہ تعالیٰ کے قرآن کی آیتوں کی تلاوت کی جائے تو ان کے ایمان میں اضافہ ہو، یعنی ان کو اتنی لذت آئے آیات قرآنیہ کی تلاوت سے۔ اور اگلی بات یہ ہے وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، مومن صرف اور صرف وہ ہیں جو ہر معاملے میں اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں۔ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، مومن صرف اور صرف وہ لوگ ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں۔ اور چوتھی بات فرمائی وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور اللہ نے جو ان کو مال دیا ہے اس میں سے خرچ بھی کرتے ہیں۔ دوسرا اس میں مضمون یہ بیان کیا اللہ تعالیٰ نے کہ مومنوں کو، مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے غزوہ بدر کے بعد یہ صورت متصل بات یہ نازل ہوئی، تو اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں فرمایا کہ اے مومنو، میں تمہارا امتحان دو طرح سے کروں گا، انعامات دے کر، خوشیاں دے کر بھی، اور سختیوں سے تمہارا اس طرح سے بھی امتحان لوں گا۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا، اللہ تعالیٰ مومنوں کو انعامات دے کر بھی آزمائش کرے گا کہ اس غزوہ بدر کے اندر اے مومنوں، تمہاری تعداد اور تمہارے جو وسائل ہیں وہ کفار کے مقابلے میں برابر کے نہیں تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے تمہاری ایسی مدد کی کہ تمہیں انعام و اکرام سے نواز کر اللہ تعالیٰ نے تمہیں فتح عطا فرمائی۔ تو اس سے بھی اللہ تعالیٰ تمہاری آزمائش کرنا چاہتا ہے کہ ان خوشی کے لمحات میں تمہارا طرز عمل کیا ہے۔ تیسری بات اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے بار بار مسلمانوں کو یاد دلایا کہ تمہارے پہلے کے حالات کیا تھے اور اب تمہارے حالات اللہ تعالیٰ نے تمہارے اندر کتنی خوبیاں پیدا کر دی ہیں۔ چوتھی بات اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں فرمائی کہ اگر مومنو تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو گے اور حقیقی ڈر اپنے اندر پیدا کر لو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے اندر یہ ملکہ پیدا کر دے گا کہ تم حق اور باطل کے درمیان فرق کر لو گے۔ فرمایا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اگر تم اللہ کا ڈر صحیح معنی میں اپنے اندر پیدا کر لو گے نا، نیتیں ارادے درست کر لو گے، تو تمہارے اندر اللہ تعالیٰ علمی حوالے سے ایسا ملکہ، ایسی قوت پیدا کر دے گا کہ حق اور باطل تمہارے سامنے واضح ہو جائے گا۔ اور پانچویں بات اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو، میں سب بھائیوں سے گزارش کروں گا اس کا ترجمہ ذرا آپ توجہ سے سماعت فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس صورت کے اندر احسان جو تلایا کہ اے مومنو، میں نے تمہارے اوپر بڑا احسان کیا۔ کون سا احسان کیا؟ فرمایا هو الذی ایدک بنصرہ وبالمؤمنین، اللہ کہتے ہیں کہ اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے تمہاری مدد کی۔ کب مدد کی؟ فرمایا وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ، اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے ان مسلمانوں کے درمیان الفت، محبت پیدا کی۔ اس کے بعد جملہ سماعت فرمائیں، فرمایا اے پیغمبر لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبہم، اے پیغمبر زمین میں جو بھی خزانے، جو بھی مال ہے، وہ سارے کا سارا خرچ کر کے بھی آپ مسلمانوں کے درمیان الفت پیدا نہیں کر سکتے تھے۔ یعنی یہ جو مسلمانوں کے درمیان الفت، سیدنا صدیق سے لے کے بلال تک، یہ جو نہ دیکھا گیا غلام کون ہے، نہ دیکھا گیا بڑے قریشی خاندان کا کون ہے، نہیں دیکھا گیا، ایسی الفت پیدا کر دی، ایسی محبت پیدا کر دی کہ اللہ فرماتے ہیں اے پیغمبر یہ الفتیں، یہ محبت آپ دنیا کے مال سے کما نہیں سکتے تھے۔ یہ اللہ ہی وہ ذات ہے
جس ذات نے وَلَٰكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ، اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے ان مسلمانوں کے درمیان الفت اور اس محبت کو پیدا کیا ہے۔ چھٹی بات، اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے کفار کی اور اہل کتاب کی حالت کو اس طرح سے بیان کیا، سَأُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا الرُّعْبَ، اللہ ہی وہ ذات ہے کہ جلد اس بدر کی جنگ میں جس شکست کا سامنا ان کفار کو کرنا پڑا ہے، اب آئندہ جب بھی تمہارے سامنے یہ لوگ آئیں گے، اللہ تمہارے حوالے سے ان کے دلوں میں رعب پیدا کر دے گا، تمہارے حوالے سے خوف پیدا کر دے گا۔ اور اس کی وجہ کیا بیان فرمائی کہ ان کفار کے دلوں میں تمہارا رعب ہے مسلمانوں، اللہ نے کیوں پیدا کیا ہے؟ فرمایا اس لیے کہ ذالک بانہم شاقوا اللہ ورسولہ، اس لیے کہ یہ کفار اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت نافرمانی کرتے ہیں۔ ساتویں بات، اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے کفار کی حالت اور ان کا طرز عمل، ان کے انداز کو اس طرح سے بیان کیا۔ اللہ کہتے ہیں یہ کفار ایسے ہیں، ان شر الدواب عند اللہ الصم البکم الذین لا یعقلون، یہ وہ اللہ کے ہاں برے ترین جانور وہ ہیں، اللہ کے نزدیک برے ترین جانور وہ ہیں جو بہرے ہیں، گونگے ہیں اور جن کو سمجھ نہیں ہے۔ اللہ کہتے ہیں اب یہاں کفار کو یا قرآن کی باتوں کو سن کر ان پر کان نہ دھرنے والے اور ان کے آگے تبلیغ نہ کرنے والے، یعنی گونگوں سے یہ مراد ہے کہ یہ آگے نہ تو قرآن کی بات کو سنتے ہیں، نہ آگے گونگے بن جاتے ہیں، بیان بھی نہیں کرتے، اور لا یعقلون، ان پر غور و فکر بھی نہیں کرتے۔ اللہ کہتے ہیں یہ جو صفت ہے جانوروں اور انسانوں کے درمیان امتیازی وصف، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہی تو میں نے بیان کیا تھا۔ جب جس انسان کے اندر سوچنے، سمجھنے، غور و فکر کرنے کی یہ صلاحیت وہ اللہ کے دین کے لیے استعمال نہ کرے تو اللہ فرماتے ہیں وہ جانوروں سے بدتر ہے پھر۔ اور اسی طرح اس صورت کے اندر تھوڑے سے الفاظ کو چینج کر کے فرمایا، اللہ فرماتے ہیں ان شر الدواب عند اللہ الذین کفروا فہم لا یؤمنون، اللہ کے نزدیک برے ترین جانور وہ کفار ہیں جو اللہ پہ ایمان نہیں لاتے۔ اور آٹھویں بات، اللہ تعالیٰ نے اس صورت کے اندر ایک ضابطہ قانون بیان کیا، فرمایا ذالک بان اللہ لم یکن مغیرا نعمتا انعمہا علی قوم حتی یغیروا ما بانفسہم، اللہ کہتے ہیں جس قوم پر میں انعامات اور اپنے فضل و کرم کو شروع کر دوں، اس وقت تک اس قوم پر میں اپنے فضل و کرم، انعام و اکرام کو بند نہیں کرتا جب تک وہ قوم نافرمانیوں کے ذریعے، بدعمالیوں کے ذریعے بذات خود یہ صورتحال پیدا نہ کر دے، وہ قوم خود ثابت کر دے کہ اب اللہ یہ قوم تیری نعمتوں کی مستحق نہیں رہی۔ جب اپنی قوم، کوئی بھی قوم اپنی بدعمالیوں سے یہ ثابت نہ کرے کہ اب یہ اللہ تعالیٰ کے انعام و اکرام کی مستحق نہیں رہی، اس وقت تک اللہ تعالیٰ اس قوم پر اپنے انعام و اکرام کو بند نہیں کرتے ہیں۔ اور نویں بات یہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اس صورت کے اندر جہاد کے حوالے سے مسلمانوں کو بار بار کہا کہ ہر وقت آپ کفار کے سامنے لڑنے کے لیے، ان کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنی قوت اس کی تیاری کرو۔ اور 10ویں بات اللہ تعالیٰ نے بڑی خوبصورت، اور آج کے حالات کے مطابق جو آج دنیا کے حالات ہیں اور مسلمانوں کے جو حالات، ان کا نقشہ اللہ نے فرمایا وَلَا تَنَازَعُوا، اے مسلمانوں آپس میں لڑائی جھگڑا اختلاف پیدا نہ کرو، آپس میں تم نہ لڑو، اگر ایسا کرو گے اس کے کیا نتائج ہوں گے؟ فتفشلوا، اللہ تمہارے اندر بزدلی کو پیدا کر دیں، اور ایسی بزدلی پیدا ہوگی وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، کہ دشمن کے مقابلے میں تمہاری ہوا نکل جائے گی، تم بالکل بزدل بن کے ان کا سامنا کرنے کی تمہارے پاس جرأت نہیں رہے گی۔ اور آج دیکھ لے، اللہ معاف کرے، پیغمبر علیہ السلام نے بھی فرمایا تھا کہ ایک وقت آئے گا ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو مارے گا اور مارنے والے کو اس بات کا پتہ نہیں ہوگا کہ میں اس کو کیوں مار رہا ہوں، اس کے پاس کوئی ریزن، کوئی اس کے پاس دلیل بھی نہیں ہوگی، لیکن پھر بھی مار رہا ہوگا۔ اور آج اللہ معاف کرے ایک مسلمان ملک دوسرے مسلمان ملک کے خلاف ہے۔ تو اسی اختلاف کی وجہ سے آج دیکھیں کہ کفر
जितना मर्जी एक मुसलमानों को तंग कर ले, मुसलमानों के दिलों में आज ऐसा रोब बैठ चुका है कि हर मुल्क, एक इसराइल हो, अमेरिका हो, उसके खिलाफ लड़ने से हर मुसलमान मुल्क अपने तौर पर डरता है कि मेरी ये जिम्मेदारी नहीं, मैं ऐसा करूँगा तो मेरा सत्यानाश हो जाएगा। ये जो रोब है, अल्लाह ताला फरमाते हैं लोगों में उस वक़्त हम पैदा करते हैं जब मुसलमान आपस में लड़ेंगे, आपस में इख्तलाफात में इस तरह पड़ जाएंगे कि इनका इत्तेफाक और इज्तमाइयत जब इनकी बिखर जाएगी। अस्सलाम। الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها أبدا هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخذتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن
ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنكم رضيتم بالقعود أول مرة ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلاة البتر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
سنتي. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك
ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.